Today I'm going to talk about the ketogenic diet, intermittent fasting, your thyroid, and your hair. سأتحدث اليوم عن علاقة الغدة الدرقية بصحة الشعر. قد يلاحظ البعض تساقط الشعر وربما يشعرون بالبرد، ويلاحظ البعض تضخما في الغدة الدرقية. وإليكم نصيحتي لتساقط الشعر المتعلق بمشاكل الغدة الدرقية. دعونا نلقي نظرة على الأمور المتعلقة بذلك. يقوم فيتامين أ بتفعيل مستقبلات الغدة الدرقية، فتقوم الغدة النخامية وهي غدة صغيرة في الدماغ بإرسال هرمون إلى الغدة الدرقية ليتحكم بها، وهو هرمون منبه الدرقية ال TSH الذي يتواصل بمستقبل الغدة الدرقية ويؤدي وظائف عديدة. فيقوم أولا بتعزيز كمية هرمون الغدة الدرقية، ثانيا يقوم بتحفيز إفراز هرمون الغدة الدرقية كهرمون T4. وعند هبوط فيتامين أ يتم تضبيط هذه المستقبلات والتوقف عن تنشيطها. يؤدي إيقاف تنشيط هذه المستقبلات إلى ارتفاع هرمون TSH الذي يحاول الاتصال بالغدة لجعلها تعمل. ويسبب عدم حدوث هذه الاستجابة لانعدام الاتصال، يؤدي بالغدة النخامية إلى زيادة إفراز هرمون TSH. ومن المشاكل التي تنتج عن هذا هو تضخم الغدة الدرقية وزيادة حجمها. ونظرا لانعدام الاتصال يحدث خفض في إفراز هرمونات الغدة الدرقية، ويمكن النظر للمرآة لملاحظة التورم في الغدة الدرقية. وبعد ذلك يحدث انخفاض في امتصاص هرمون TSH والذي يسبب الشعور بالبرد، بالإضافة لأسباب أخرى لا تتعلق بالغدة الدرقية. ونظرا للخلل الذي يحدث في الغدة الدرقية فقد يؤدي إلى احتمال حدوث تساقط الشعر، وتتمثل في الشعور بالبرد وتساقط الشعر وتضخم الغدة الدرقية. والسؤال الآن، هل نقص فيتامين أ احتمال وارد أم لا؟ يمكن الحصول على فيتامين أ من بعض الأطعمة كالكبد وصفار البيض والزبدة وزيت السمك مثل زيت كبد الحوت. وبعض الخضار لها القدرة على التحول إلى الصيغة النشطة من فيتامين أ. عليكم الانتباه للخضار الورقي، فهو يحتوي على كاروتينات التي تشكل مرحلة ما قبل الريتينول، ونسبة التحول 10%. فتناول الكثير من الخضار الورقي لا يكون سبب في الحصول على كمية كبيرة من فيتامين أ نشط. من الأسباب التي تؤدي لعدم امتصاص كافي لفيتامين أ هو الكبد الدهني أو التهاب الكبد أو مشكلة في المرارة أو استئصالها، أو قلة العصارة الصفراوية التي يحتاج إليها الجسم لامتصاص فيتامين أ المنحل بالدهون. هذه بعض الأسباب التي ينقص بها فيتامين أ. بالرغم من تناول الأطعمة الغنية به نظرا لسوء امتصاصه في الجسم، فعمليات قص المعدة يكون سببا أيضا لعجز الجسم عن امتصاص فيتامين أ بعد أن تصبح الأمعاء الدقيقة أكثر طولا، وأيضا الإصابة بحساسية القمح أو تندب النسيج في القولون أو فرط النمو البكتيري في الأمعاء الدقيقة. فكل المشاكل التي لها علاقة بالأمعاء الدقيقة قد تسبب نقصا في فيتامين أ. وأحد أعراض نقص فيتامين أ يتمثل في ضعف الرؤية الليلية أثناء القيادة. وتتعلق المشاكل الأخرى لسوء امتصاص فيتامين أ بنقص الزنك. فمشكلة نقص الزنك تعد أكثر شيوعا من نقص فيتامين أ بسبب أن الزنك لا يختزن في الجسم بشكل فعال، وإذا لم يتم تناوله بشكل منتظم فيؤدي ذلك إلى نقصانه. ويعد الزنك ضروري لنقل فيتامين أ إلى الغدة الدرقية، ويلعب دورا في إفراز هرمون الغدة الدرقية وفي تحويل هرمون T4 إلى T3. لذلك فهو أحد المعادن النادرة والهامة، فالامتناع عن تناول المنتجات الحيوانية والاستعاضة عنها بالحبوب يؤدي أيضا إلى نقص الزنك.
بعض الأطعمة الغنية بالزنك المحاريات والأسماك بشكل عام واللحم الأحمر، وهناك الأطعمة الأخرى ولكن ما ذكرناه هو الأكثر غنى به. كما أن وجود مشكلة في الأمعاء أو الكبد قد يكون سبب آخر في نقص الزنك الذي لا تنحصر أسبابه بالحمية الغذائية. فإذا افترضنا وجود مشكلة في الأمعاء الدقيقة نتيجة أخذ المضادات الحيوية، يمكن أخذ المزيد من الزنك في هذه الحالة إلى أن يبلغ الجسم كفايته. أما إذا عجز الجسم عن الامتصاص يمكن الزيادة على ذلك، وربما يوفر حاجته من الزنك لإتمام تحويل هرمونات الغدة الدرقية، ويرجع نقصه إلى قلة تناول الأطعمة الغنية به، فعندها يجب تناول المزيد من هذه الأطعمة.